دخل علي برجل في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني وجدت ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة أفؤادي فقال يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقل نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله يتأذنون وعيسى بولدي الحسين كذبنا وقال السلام عليك يا قرة عيني وثمرة أفؤادي وقال لي أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقال عليك السلام يا ولدي ويا شرف أمتي كذبت لك فدخل معه تحت الكساء فأقبل عند ذلك والحسن علي بن أبي طالب فقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة رسول الله فقلت نعم وما لديك تحت الكساء السلام عليك يا رسول الله يتأذنني نكون معكم تحت الكساء قال عليك السلام يا أخي ويا وسيم وخليفتي فهذا الله يجري لك فدخل معه تحت الكساء فقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذنني نكون معكم تحت